أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب هب لي من الصالحين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب هب لي من الصالحين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف واطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابة الجب يلتقطه بعد السيارة إن كنتم فاعلين رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب هب لي من الصالحين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا قال إن رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم
رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتأسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا ويتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجت أهلكنا لهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء أعماله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزل سورة فإذا أنزل سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأسمه أعمى أبصارهم فلا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم أدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم
لكم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب هب لي من الصالحين.